لكل مشكلة في صديق بحلها. ولما كنت عم بحضر حالي لسهرة class reunion كل شي خبص، شعراتي طلعوا بخوفه، فستاني انخزق، وتتكمل طق كعب سكربينة. ما كان إلي غير صديقتي رولا تحلها. رولا stylish وكل شي عندها هين، ما بعرف شو عملت بس وصلت على الوقت وبأحلى look. بس المفاجأة وين؟ نسيت البورتموني، ولهيك مشكلة ما في إلا صديق واحد بحلها، إيبلوم. اليوم مع خدمة eCash من إيبلوم صار فيك تحول مصاري من حسابك لمين ما بدك ليسحبهم بلحظتها من أقرب بلوم ATM بلا بطاقة أو حساب. إيبلوم، تكنولوجيا بتسهل حياتك.